لا لا، انا شغل معليش. نخلط شويه. إيه، معليش. Touristique، ومن بعد معليش. خدمت في les ascenseurs، صافي نقدر Guide نكون touristique. Polyvalent. ايه. Oui. Guide touristique. انا القصبه Alger. إيه، الله ما يبارك. تعرف شويه التاريخ. شويه شويه. انا par expérience على بالك باللي انا تاني خدمت شويه في هذا شوف ال domaine. ثاني خدم guide touristique. صح، هذه ما نعرفهاش. لا سعيد، على بالك ما تقوليش ما نعرفهاش. عاشور، مبروك عليك ال poste جديد خويا، مبروك مبروك. ما تخرج مع تحرقنيش. Les étrangers، Voilà. تخرج معاهم ماشي صافي، Guide صح. Touristique. يا خويا، انا ماشي guide touristique، انا رحت مع العباد des étrangers، وريت لهم بلادي. يا خويا ما فهمتش، هو الاول اللي يخرج لي كل المسمار هذاك تاع الصباط. انا نعرفك خدمت cuisine. انا والله ما فهمت. خدمت شوفور كذا، نعرف واش خدمت كاع. إيه. انا زدنا كيف jamais سمعت، jamais شفتك خدمت guide touristique. Jamais سمعت، jamais. نقول على لك بالي اسمع، تخرج. اليوم انا راح ندي un groupe، إيه نديهم صح. لتيبازون. رحت لبوسعاده، رحت لكدا كدا، على إيه، بالي كي بصح. نديهم لتيبازون رحت انا شوفور. ندخلهم نمشوا داخل، ماشي شوفور برك. شوف، انا من انا ما ننزل نقول لك عفسه. قولي. انا jamais نروح مع شوفور تاع نسوقهم بعد نستنى نقاريهم، bien sûr. Chauffeur، guide touristique. ايه bien sûr، انا نفطر وين يفطروا، نرقد وين يرقدوا، sinon ما نروحش معاهم انا كاع. Son excellence. نقولها لك انا. وقتاش تدينا رحله برك يا اخو؟ انا حاب نروح لبوسعاده. هيا خلينا tranquille، ماشي يضيق لي يا اخو، كل ما نحكي نصيبه هو الاول يخرج لي من أنا اسمه. تاني ما اسمع، يكون نكذب روح معايا، قال لي والله غير عنده الحق، ومن بعد كي تحكمني وحدي يقول لي ما تكذبش بيناتنا هذيك. ما في يديرها لي هذا. ايه ماشي مليحه هكذا يا اخو، والله ما مليحه، déjà بدا طيب كاع. شرب كاس ما، شرب كاس ما من عندي. Finalement عاشور تقلق، كي قلت له انا jamais درت guide touristique، انا ما فهمتوش.